حضرتك حضرت الحوار الوطني؟ لا. ده ليه ما حضرتش؟ لما يتم دعوتك؟ لسه ما تمش دعوه. يعني انت مش رئيس حزب؟ ايوه يا سيدي. طب ولا انا وكل الاحزاب تقريبا ما حضرتش. ما هي برضه دي من المسائل اللي فيها يعني لسه في حاله دربكه. وعشان كده احنا مش محتاج، ما فيش وجه للعجله، يعني ما فيش وجه ان احنا نكعبل الشعب في اجراءات متداخله واحنا لسه ما تبصرناش. لكن طلع عنه تصريح كويس، طلع عنه موقف كويس بيتكلم على انه لابد من ان احنا نؤجل العمليه الانتخابيه الى ما بعد تغيير الدستور. وده المنطق الطبيعي للامور، هو ده الاساس. في قضيه ثانيه يا استاذ جابر، مش بس الدستور، انت بعد ما تغير الدستور لازم تلتفت حولك الامن ده جاهز لاجراء العمليه الانتخابيه ولا مش جاهز؟ مصيبه ثانيه. ده مش مصيبه ثانيه، ده هي اشكاليه كبيره جدا. ليه؟ لان انت محتاج الى امن مؤهل نفسيا وعدديا في انه يتعامل مع العمليه الانتخابيه. انا عندي 46,000 صندوق انتخابي، ممكن يبقوا 47,000 مع التوسعات المختلفه. 46 او 47,000 صندوق انتخابي، عليهم 46,000 قاضي، لانه على مراحل. محتاج كل واحد من الصناديق دي محتاج امن يحميه، يحمي الناخب صحيح والمرشح والموظف والقاضي والنتيجه التي تخرج من الصندوق. يحمي العمليه الانتخابيه من البلطجه، من العصبيه، من الطائفيه، من تدخل راس المال. تفادي كل المشاكل. هل الشرطه في مصر الان مؤهله بعد 3 شهور من الان، لان انت عشان تتكلم عن انتخابات في سبتمبر مثلا طبقا وفي تخريج دفعه النهارده، هل الشرطه دي مؤهله لحمايه العمليه الانتخابيه بعد 3 شهور؟ انا بقول لك لا، لانه احنا لسه ما بدأناش عمليه بناء الشرطه الحقيقيه، ولازم تتبني الشرطه بشكل صحيح. اولا لازم تغير المعايير الثقافيه اللي تاسس عليها رجل الشرطه السابق. انا عايز افكرك بحوار مدير امن البحيره اللي اتشال لما قال احنا سيادهم. هذا هو لم يكن رايي الشخصي، ده راي ثقافه قديمه موجوده في ضباط من زمن كبير، وترسخ لدى كثير من رجال الشرطه، حتى لدى امين الشرطه، لدى مندوب الشرطه، مش بس قيادات الشرطه الكبيره. هذه الثقافه يجب ان تنتهي، لانه رد فعلها كان عنيف في الشارع، رد فعلها اهان الشرطه بالشكل اللي احنا ما كناش نتمناه. نحن لا نتمنى على الشرطه ان تهان، نحن نريد ان نحافظ على هيبه الشرطه حتى تحافظ على هيبه الدوله، حتى تحمي المجتمع. علشان ده يتحقق لازم يبقى في توازن، في ثقافه جديده. يعني هو الدستور اولا الاساس هو رقم واحد، الدستور اولا، يؤجل كل شيء لحد ما الدستور يقر بالظبط، ويطلع ويعرض حتى على الشعب والشعب يشارك فيه بالزبط. مش كده؟ تمام. وفي نفس الوقت بعد كده نبقى نطلع بقى نتكلم على قضايا اخرى متعلقه بامور تهم المواطنين. طيب بس انا حكايه ان انت لم تدعى للحوار الوطني دي برضو قلقان، يعني ليه لم تدعى للحوار الوطني؟ او انت لا مش موقف، لا مش موقف، هو مسائل اداريه في اداريه تمام. طيب الشكل العام للاداره في البلد دلوقتي عاجبك؟ لا طبعا. ايه اللي انت شايفه؟ ايه النقط اللي انت شايفها ضعيفه؟ لانه مش الامن اولا هو الضعيف. لانه لو في الامن ده هو اللي بيطبق القانون، وهو اللي بيحافظ عليه، وهو اللي بيحمي الناس، وهو اللي بيتمتع بالهيبه. الامن لسه ما وصلش للياقته ولا اكتمال بنيانه، وبالتالي احنا في ورطه كبيره. طب في بعض الكتابات صدرت الفتره الاخيره واحنا قريناها حتى من بعض الزملاء الصحفيين وكتاب المقالات، انهم شايفين انه المسؤوليه تقع على وزير الداخليه، لازم اقاله او تغيير اللواء منصور العيسوي. هل المسألة مع تغيير اللواء منصور العيسوي، ولا المسألة إعادة تهيئة المناخ العام بالبلد، ولا إعادة ترسيخ المفاهيم اللي حضرتك كنت بتتكلم عليها دلوقتي لدى ضابط الشرطة؟ لا مالهاش علاقة بالعيسوي خالص. لأنه تغيير أو بقائه. قادة الشرطة الآن اللي بيتولى المسؤولية بيتحملوا مسؤولية فوق طاقتهم، بما فيهم وزير الداخلية، لأنه هو المفروض مسؤول عن إنه يحافظ على الأمن بالحالة اللي هو فيها. فريق مجهد، محبط، مهزوم. انا بقول لك فريق مهزوم، الشرطه بشكل عام مهزومه نفسيا ومعنويا، غير صالحه
ان تؤدي مهامها الان بالشكل الدقيق وبالشكل الذي يحقق النتائج اللي احنا عايزينها. خطوات البناء ليست مسؤوليه العسوي فقط. العسوي مهم جدا ان يكون صاحب قرار فيها، لكن كويس ان هو استجاب لفكره انه يخرج الدفعه قبلها بشهرين او بشهر، كويس. بس كمان انت دفعه سنه ثالثه دي لازم تعمل لها كورس عاجل يخرجوا بعد 6 شهور كمان عشان تلحق دفعه جديده. لازم تفتح اكاديميه الشرطه لخريج كليات الحقوق للمحامين، ده وضع تاني. وتعمل لياقه، اختبارات لياقه لمده 6 شهور تدريب في الشرطه، يتحملوا زي يشيلوا السلاح وينزلوا يعني هو الامن عند 7 شهور هو الاساس طبعا. هو العصب الرئيسي، هو العصب الرئيسي. طيب معلش الحته اللي انا عايز حضرتك تاكد عليها، موضوع الحزب الناصري. بعد حضرتك ما توليت دلوقتي لسه في مشاكل برضو خاصه بانه استاذ احمد حسن وبعض الاعضاء. لا هو مش في مشاكل، هو في مقاومه لما جرى من اصلاح في الاصلاح ده. بدا كانت بدايته من 2007 في محاوله لتعديل اللائحه، ونجحنا بس في تعديل نص متعلق باستحداث موقع نائب اول رئيس الحزب. المرحله الثانيه، المرحله الاساسيه من الاصلاح، بدات في ديسمبر 2010 عندما استقال الاستاذ ضياء الدين داوود في شهر يوليو، وارسل لي استقاله وقال فيها انا بعتذر عن عدم استمراري في رئاسه الحزب، وبطلب منك انك تدعو المؤتمر للانعقاد ليتخذ ما يراه، وبفوضك في مهام رئيس الحزب حتى ينعقد المؤتمر. دعونا المؤتمر للانعقاد في 17 ديسمبر. تمام. في 17 ديسمبر الحزب قبل اعتذار الاستاذ ضياء الدين داوود عن عدم رئاسته للحزب وشكره، واختاروا زعيما للحزب مدى الحياه. وكلف النائب الاول اللي هو سامح عاشور بمهام رئيس الحزب طبقا للائحه. امر اخر، كان في رؤيه سياسيه لدى المؤتمر ان نتخلص من فكره الارتباط بالنظام عن طريق الهيئه البرلمانيه لمجلس الشورى. احنا عندنا كان عضوين، عضو انتخب وعضو عين، كلاهما كان هناك حديث حول علاقته بالامن وبكيفيه وصوله الى الموقع بشكل اساء حتى اللي نجح. مش للاسف. يعني الغريبه بقى انه اللي اتكلم على انه نجح هو اللي اتعين. يعني هو اللي فتح اصلا، هو اللي ادانا المعلومات. المهم انه الحزب راى ان يتخلص من الهيئه البرلمانيه للحزب الناصري، فاتخذ قرارا المؤتمر ده بالاجماع بالغاء الهيئه البرلمانيه للحزب الناصري في مجلس الشورى. ده في عهد حسني مبارك وفي عهد صفوت الشريف. حدثت مقاومه وتعطيل لهذا القرار او محاوله لتعطيل هذا القرار، لكن انتصرنا، ارسلنا القرار لمجلس الشورى وارسلنا القرارات الى لجنه الاحزاب لاعتمادها. جت ثوره، دخلنا مباشره ديسمبر ويناير، ما كانش في مسافه زمنيه كبيره بين الميعادين، دخلنا في الثوره. وحدثت كثير من التصرفات، فقررنا ان نعقد مؤتمر في ابريل علشان ننظر 4 نقاط. النقطه الاولى ابريل اللي فات، ابريل 23 ابريل انعقد المؤتمر. ناقش انه نملأ فراغ رئيس الحزب، فنختار رئيس الحزب خلال الفتره المتبقيه، وده اللي حصل. 2 ان احنا نستحدث تعديلات لائحيه في الحزب تبيح وجود نسبه من الشباب لا تقل عن 20% في كافه المواقع، وتمنع احتفاظ القياده المنتخبه بقيادتها لاكثر من دورتين متتاليتين. العنصر الثالث او الموضوع الثالث كان وحده التيار الناصري، في ان نوقع وثيقه مع باقي الاحزاب السياسيه الناصريه والمنتميه والتنظيمات الناصريه في ان نعقد ميثاق كيف نوحد فيه الصف من اجل ان نكون في تنظيم واحد او في مؤسسه واحده. البند الرابع، وده انتهى اعلناه فعلا، ووقع عليه ممثلي الاحزاب كلها الناصريه. البند الرابع اللي اقره المؤتمر كان مناقشه ما تم في ثوره يناير من اخفاقات ومن انجازات او من قدمنا تقرير بالنسبه للحزب. وقرر المؤتمر فصل الامين العام وعضو والامين التنظيم السابق من عضويه الحزب نتيجه عدم استجابتهم لقرار المتعلق بالهيئه البرلمانيه للشورى. يعني ما كانش ما هو يعني هذا لم يكن قراري، انما هو كان قرار حواري. يعني في كلام للمراجعه في هذا القرار او للرجوع عن هذا القرار؟ الرجوع عنه المؤتمر، لانه ده قرار المؤتمر زي الجمعيه العموميه بالظبط. زي الجمعيه العموميه المؤتمر حضروا 342 صوت لصالح الفصل 330 من 300. طب وضع الصحيفه بقى؟
وضع الصحيفه وانا طبعا يعني مش بعتب عليك، لانه يمكن انت ما عندكش معلومات كافيه في هذا الامر. الصحيفه من ضمن المآسي القديمه اللي احنا بنتحمل مسؤوليتها الان. يعني هذه الجريده تحملت فوق طاقتها، تحملت حرب شرسه من النظام، وتحملت ايضا اداره فاشله من القائمين على ادارتها حتى الان. نتيجه ده في النهايه ادى الى الحاله اللي انت كنت بتحاول تبحث لها عن حل داخل الجورنال. انت تعرف انه جريده العربي هي الصحيفه الاولى في مصر التي تحدثت عن التمديد، ده صحيح، وعن التوريث، ده صحيح. هذا ادى الى مقاطعه اعلانيه لها. فبدينا اشتغلنا كجورنال من غير اعلانات لفتره طويله جدا، لغايه ما النظام مد جسوره مع بعض الاعضاء داخل الحزب اللي هم في النهايه المؤتمر نظر في شأنهم في 23 ابريل، واللي كانوا مستولين على اداره الجورنال. بس المشكله ان الاثنين اللي حضرتك بتتكلم عنهم دول، امين عام الحزب وامين التنظيم، انتوا شايفين ان هم كانوا على علاقه جامده بالحزب بالنظام يعني؟ طبعا للاسف، يعني هذا الذي حدث. والا يعني هي علاقه تضر بالحزب. شوف، احنا المفروض انه الشخصيات الحزبيه والقاده الحزبيه كلها علاقه مع كل المستويات، لكن بالشكل الذي يوجه لصالح موقف او سياسه ما، ده يجهض الحزب ويهدر قيمته ويهدر ايضا مصداقيته في الشارع. احنا حزب معارض، لسه مش حزب. لما لا، هم كانت العلاقه النفسيه تضر بالحزب. يعني امين عام الحزب وامين التنظيم كان علاقتهم بالحزب الحاكم سابقا والحزب الوطني كانت تضر بالحزب الناصري. يعني لما نيجي نتكلم عن التزوير في الانتخابات، هو في حد يقدر يقول انه ما كانش في انتخابات مزوره؟ كان بيقول ان في انتخابات مزوره. ولما يجي ناس تقاوم هذا الامر وتقول لا، ما احنا دخلنا الانتخابات والانتخابات عاديه واحنا نجحنا او يعني اضروا بالحزب الناصري بالقطع. ده ادى في النهايه الى انه هذه الجريده، يعني لما كان الامين العام السابق هو مدير عام الجورنال المالي والاداري، فبتصرف فيها ماليا. انت عارف حضرتك اللي جاي اشتكى لك من الصحفيين وقال احنا ما بنقبضش بقالنا شهرين او ثلاثه. بس على فكره ده اكتر من واحد. ما انا بقول لك يعني اي مكان بقالهم، هم محققين، هم بقالهم اكتر من 10 شهور، 7 شهور و8 شهور، والمساله اصلا متواصله، بس بقالها دي مشكله بقالها 3-4 سنين سابقه على اليوم. يعني ليست مشكله اليوم فقط. احنا الان امام الازمه. نحن حزب لا يمول من الدوله، حزب ليس لدينا رجال اعمال تدفع، حزب مرهق بتعيينات تمت في الجريده، الصحيفه قليله تمت في الجريده بحسابات حزبيه، يعني فوق الطاقه. احنا عندنا 55 صحفي بيشغلوا جورنال اسبوعي، يعني ده كتير. انا شايف كتير على الجورنال الاسبوعي ده. طب الازمه الماليه، الازمه الماليه، احنا عندنا مديونيه لدى الاهرام لسه ما صفناش. عندنا اعباء ماليه لدى الاهرام فوق ال 600-700 الف جنيه. عندنا ايضا مشاكل في تسيير العمل. ده طبعا عائد الجورنال. لك ان تعلم مثلا ان عائد بيع جريده بتاخده كان بتاخده الاهرام. فاصلا احنا حتى ما بناخدش العائد، احنا بندفع يعني طمنهم كده. لكن الان يطمن الصحفيين. لكن الان نحن الان انا اصدرت قرار بتعيين الاستاذ جمال فهمي رئيسا للتحرير، وقررنا ان احنا نعمل دراسه مع القيادات الصحفيه، وفي مشروع ان شاء الله قادم لتسيير الجورنال اقتصاديا من خلال التمويل الاعلاني لها، لانه من غير اقتصاد، يعني من غير ما يبقى عندك اقتصاديات لاصدار جورنال مش هتقدر تستمر. يعني الناس قبل انها تقعد وتستحمل شهر واثنين وثلاثه، لكن في النهايه للصبر حدود، ولازم يبقى في حد من امتى الاستاذ جمال يمسك الجورنال يتولى رئاسته؟ المفروض انه احنا الان في مرحله اعداد الاصدار الجديد لجريده العربي باذن الله. ده بمجرد ما يصدر هيكون في باذن الله مؤسسه ماليه. حد هيمسك رئيس التحرير التنفيذي؟ انا سمعت ان في زميله هتمسك رئيس التحرير التنفيذي. في عندنا نخبه من الصحفيات والصحفيين طبعا مرشحه لهذا الموقع، وفي عندنا فريق اخر. يعني مرشحه ولا تم اختيارها؟ تم اختيارها مبدئيا، وفي النهايه يعني ما فيش خلاف على كفاءتها ولا على حضورها ولا على يعني اذا يبقى جمال فهمي رئيس تحرير، نور الهدى زكي رئيس تحرير تنفيذي ان شاء الله.